السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ النهاردة حبيت اعمل لكم ريفيو عن تنظيف الغسالة، ازاي بننظف درج الفلتر ودرج المسحوق وكاوتشة الغسالة. هوريكم دلوقتي ازاي بننظفها. طبعا عندنا تحت هنا في الغسالة زي ما انتم شايفين كده في درج هنا في الغسالة من تحت. الدرج ده درج الفلتر، الدرج بتاع الفلتر. طبعا قبل ما بنفتحه بنحط حتة قماشة هنا تحت الغسالة، علشان لما بتيجي تفتحي درج الفلتر وتطلعي الفلتر بيطلع ميه منها، فعشان ما مش تبهدلك الحته تحت الغساله وتغرق لك ميه، لا بتحطي حته قماشه، اي حته قماشه تشرب الميه لما تيجي تفتحي الدرج وتروحي عامله فتحه الدرج بعدها. انا طبعا مش هحط لان انا كنت فتحها لسه قريب، فالميه اللي ما فيهاش ميه او اي حاجه. لكن انت لو اول مره بقالك فتره ما فتحتهاش ولا حاجه، فتحطي حته قماشه عشان الميه اللي هتنزل. طبعا انا عندي اهي البكره دي زي ما انت حضرتك شايفه كده، بتفتحيها كده كده اهوت، بتتفتح معاكي بسهوله اهي وبتطلع. طبعا دي اللي هي الفلتر بتاع الغساله. الفلتر بتاع الغساله ده بتاخديه بقى حضرتك، ده اللي بينزل فيه المعادن، الترسبات، الحاجات اللي بتبقي ناسياها، مثلا فلوس فضه او اي حاجه من دي في الهدوم، بتنزل هنا اهوت في الفلتر ده. طبعا حضرتك بتاخديه بتنضفيه بليفه او بفرشه اي حاجه، وتروحي منضفاه كويس جدا عشان الترسبات ديت بتاثر على نظافه الغسيل فيما بعد. بعد كده هو بتجيبي حضرتك حته قماشه او منديل او اي حاجه وتمسحي مكان الفلتر من الداخل كويس جدا، من هنا ومن جوه بتمسحيها. بعد ما بتمسحيها وبتنضفيها وخلاص، بترجعي الفلتر تاني مكانه بالطريقه ديت. بتدخليه كده وتبداي ان انتي تلفي البكره اهي، لفيناها كويس قوي، اتلفت زي ما شايفه حضرتك، وبتقفلي الدرج اهوت، بيتقفل بردك بسهوله. هو دوت تنظيف الدرج بتاع الفلتر والفلتر من الداخل. طريقته سهله جدا وبيتفك بسهوله وبتركب بسهوله وبيتنضف بردك بسهوله، ما فيهوش اي حاجه. اما بقى عن درج المسحوق، ادي درج المسحوق اهوت زي ما انت شايف حضرتك، ده الدرج المسحوق اهو. اللي بنفتحه طبعا بردك انا منضفاه، بيبقى فيه بقى هنا في الداخل ترسبات مطرح المسحوق. طبعا المنطقه دي بتاعه الكلور، بتاعه الدوني، اي اضافات انت عايزه تحطيها في المنطقه ديت. وهنا ده درج المسحوق الاولي. انا ما بعملش اللي هي الدوره الاوليه خالص، انا بستخدمه في الاساسي، بحط المسحوق هنا بس، وبحط هنا الكلور او الدوني على حسب ما انا عايزه احط الاضافات اللي انا عايزه احطها هنا اهو. طبعا الدرج فكه سهل جدا زي ما انت شايفه كده اهوت، سهل جدا في فكه. باخده بغسله من اي ترسبات بتاعه مسحوق موجوده فيه، وبنضفه كويس قوي، وبنضف المنطقه اللي هنا بحته قماشه، مثلا عندي قطن او اي قماشه، علشان انضفها بردك من مسحوق او اي حاجه هنا بمسحها. وبعد كده هوت بروح مركبه الدرج بعد ما انضفه، بركبه بيتركب بردك بسهوله جدا، ما فيهوش اي حاجه. بتركبي حضرتك كده اهو وبتقفليه، ما فيهوش اي حاجه، اتركب بسهوله جدا معايا. وبردك هنا عندي في باب الغساله هنا عند الكاوتشه هنا اهو، انا بفضل يعني ونصيحه مني ان انت تملي تنضفي بعد كل غسله الحته اللي هي بتاعت الكاوتشه دي، ما بين الكاوتشه وبعضها هنا اهوت، لان طبعا بيبقى فيها بردك ترسبات او حاجات زي كده وبتعمل ريحه وحشه، واكيد وانت بتغسلي ولا كده مش حابه ان ريحه الهدوم تبقى مش ظريفه او كده، فبردك بتمسحيها بحته قماشه او منديل او اي حاجه. بعد ما تنضفيها وبتخلصيها تمام خلاص كده انت نضفتي الغساله من بره ومن جوه. وان شاء الله بردك قريب هعمل لكم دوره الخل للغساله، واوري حضرتك ازاي بنعمل دوره الخل للغساله عشان نحافظ على الغساله ان هي تعيش معانا اطول فتره ممكنه. ودورة الخل دي مهمة جدا لان هي بتنضف لي الغسالة من ترسبات المسحوق، عشان المروحة، وان هي ما تأثرش على الغسالة فيما بعد. ان شاء الله هنبقى مع بعض نعمل دورة الخل واوريكم انا بعملها ازاي. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم، ومش تنسوني بدعوة حلوة منكم، وارجو